اللي مهتمين بأكل الصحي تعالوا شوفوا هيدي الطريقة لمعمول بطحين الحمص. مثل ما شايفين بتدوب ذوبان. هلا هون عندي 400 جرام من طحين الحمص، عندي كوب من السمسم، نصف كوب من فستق الحلبي، 3/4 الكوب من زيت الزيتون، معلقتين من بذور الشيا، معلقتين من السكر الستيفيا، معلقة من المحلب، معلقة من دقة الكعك. هلا بمقلاية بنزل عليها الحمص وبقلبهم لمدة 3 دقايق ل4 دقايق بس ليتغير لونهم شوي. صاروا عندي هلا هون تغير لونهم. هلا عندي هون بدي اطحن السمسم، بطحن السمسم. هلا هون طحنت السمسم، صاروا عندي ناعمين مثل الطحين. هلا هون نخلت الحمص وقمت منه القشر، وبنزل كل المكونات لفوق طحين الحمص وبخلطهم كلهم مع بعض. هلا هون انخلطوا كلهم مع بعض، بنزل عليهم شوي من الملح، بنزل عليهم الزيت، بخلطهم مع بعض بهيدا الشكل لحتى يندمج الزيت مع طحين الحمص. هلا هيك صاروا عم ينخلطوا مع بعض. حفرجيكم على كل الطريقة. هلا هي العجينة ما بتكون متماسكة، بتكون عجينة مرملة. هلا هون صاروا عندي جاهزين، بس عجنتهم بزيت الزيتون. هلا هون بدي اقطعهم، بقدر اعملهم مثل البسكوتة يا اما بعملهم اصابع طويلة على حسب الرغبة اذا ما حبيت احشيهم. هلا هون كبتلتها وراح افتحها بالنص وحط فيها حشوة الجوز والفستق الحلبي. هلا هون هيدي بدون حشي، راح اعملها مثل البسكوت واقطعها قطع صغيرة او كبيرة، او بنقدر نعملها اشكال. هيدا شكل البسكوتة بدون الحشي، بتطلع كمان معنا كتير طيبة. يعني بنفس العجينة بنقدر نحشيها عجينة معمول وبنقدر نعملها بسكوت. هلا هون راح اعمل حشوة المعمول. عندي فستق الحلبي، راح اخلطهم مع شوي من ماء الزهر، وراح احط عليهم سكر الستيفيا او اي نوع سكر دايت، بخلطهم مع بعض لما يصير اقدر فيني جمعهم بهيدا الشكل، يكونوا عندي جاهزين لحتى احشي فيهم عجينة الحمص. هلا هون قطعتهم كلهم وجمعتهم كور بهيدي الطريقة طابات. هلا بدي افتح العجينة، بفتحها على ايدي هيك بهيدا الشكل برقة، بحط عليها حشوة فستق الحلبي او حشوة الجوز على حسب الرغبة، وبلفها بهيدا الشكل، بسكر كل الفتحات اللي موجودة فيها وبدعبلها بهيدا الشكل لحتى كلها تصير مستوى واحد. هلا بجيبها على القالب هيك، بخبطها خبطة لحتى تنزل، وإذا كانت لقيتها صعبة معي بحط ورقة نايلو على قالب المعمول، بضغط عليها وبتطلع معي بكل سهولة، وبتطلع عندي مزينة بهيدا الشكل. هلأ هون إذا حبيت افردهم رق العجينة واحشيها بالمكسرات. هلأ بعد ما رقيت عجينة الحمص بحشيها بالفستق الحلبي أو بالجوز. الجوز عملته بنفس طريقة الفستق الحلبي، حطيت عليه سكر الدايت وحطيت عليه ماء الزهر. هلأ هون بدي لفها وأعملها مثل أصابع التمر، بصير أصابع الجوز. هلا هي العجينة عندي كتير رخوة، بتساعدني انه لفها بسرعة بكل سهولة. هيك طلعت عندي. هلا انا سخنت الفرن مسبقا على درجة حرارة 200.
من الأعلى والأسفل. رح دخلهم على الفرن، وهيك بيطلع عندي من الفرن بيدوبوا بالتم ذوبان. هلا هون انا حسيت بنكهة الجوز اطيب من الفستق الحلبي، والف صحة وعافية من مطبخ فاطمة العالمي.